السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا أول حصة عندنا في شابتر جديدة بالنسبة لأناليز 1، وهي لي فونكسيون انفيرس دو فونكسيون تريغونوميتريك. يعني كنهضروا على لي فونكسيون تريغونوميتريك وهما السينوس كوسينوس طونجونت اكسيتيرا. غادي نشوفوا لو انفيرس ديالهم، يعني لو ابليكاسيون ريسيبروك، يعني لا فونكسيون ريسيبروك، يعني الدالة العكسية ديالهم، يعني ارك سينوس، ارك كوسينوس، ارك طونجونت. يعني راه شي حاجه بسيطه بزاف هاد الدرس هذا. الوغ ركز معايا في هاد لا فيديو الاول، غادي نتطرقوا الفونكسيون الاولى شكون هي ارك سينوس. دونك باش نعرفوا بارك سينوس ضروري اننا نفهموا السينوس، عاد نشوفوا الريسيبروك ديالها هو لو ارك سينوس، لو انفيرس ديالها. صافي مزيان. الوغ كما قلنا اول حاجه التعريف ديال سينوس. سينوس لا فونكسيون سينوس، خاصنا اول حاجه في اي فونكسيون خاصنا نعرفوا الدومين ديفينيسيون ديالها، او ما يسمى بلو اونسومبل دو ديبار. عاد نعرفوا لو اونسومبل دو اريفي، سي تري بيان. الوغ كنعرفوا ان السينوس، مزيان، سينوس اكس. دونك هاد اكس هادي كنعوضوها باش ابارتيان ا ار، نقدروا نعوضوها ابارتيان ا ار. صافي. يعني اش؟ يعني ان سينوس اكس الدومين ديفينيسيون ديالها هو ار، يعني انها لا دومين دو ديبار هو ار. طون فيغ اش؟ طون فيغ قلنا ان السينوس امبوسيبل، هذه لو ايماج، لو ايماج ديال سينوس اكس امبوسيبل انه يفوت لينا واحد وناقص واحد. صافي. يعني انه لو اونسومبل موان ذا، يعني هاد لو انترفال موان ذا اي ان. مزيان. الوغ سينوس معرفه فين؟ في ار، وهذا هو لونسومبل دو ديبار طون فيغ لونسومبل دو اريفي، وهو ناقص واحد واحد. اش كيعني هذا؟ كيعني ان هنايا اكس وهنايا شنو كنديرو؟ الايماج، يعني سينوس دو اكس. الوغ شنو كيعني هذا؟ كيعني ان هاد اكس هادي ابارتيان ا ار، كتنتمي لنا لار، وهاد سينوس اكس كامله خاصها تنتمي لنا لاش؟ ناقص واحد واحد. امبوسيبل تخرج على هاد المجال هذا. شي حاجه بسيطه بزاف. هذا اولا. دابا غادي نشوفوا غرافيكمون الرسم ديالها كيفاش كيكون. الرسم ديال السينوس سي سامبلومون كيكون على هاد الشكل هذا. الوغ كيكون هنا زيرو، الوغ هنا كيكون عندنا بي سور دو، هنايا بي اكسيتيرا، 3 بي سور دو، وهنا 2 بي. صافي. لا ميم شوز هنايا، موان بي سور دو، بي، 3 بي سور دو، مزيان، موان هادو موان 2 بي. مزيان. لا فونكسيون ديالنا سينوس وهي كتمر من صفر، يعني كتكون بحال هكا. دونك هذا كيكون ان، وهذا حتى هو كيكون موان زان، اكسيتيرا. وهي بيريوديك، يعني بيريوديك كتعاود. سي تري بيان. يعني انها اي اون فونكسيون بيريوديك، ولا بيريود ديالها تي شحال هو؟ هو 2 بي. سي تري بيان. يعني كل 2 بي كتعاود. دونك هاد الشكل هذا ها هو من 0 ل 2 بي كيتعاود نفسو عندها بيريوديك. سي تري بيان. الوغ هادي غرافيكمون دونك كما كنشوفوا انها سينوس امبوسيبل، الى هذا هو اللاكس، هذا اللاكس هذا هو اللاكس دو اكس، وهذا هو اللاكس دو ايغريك اللي كنقولوا له اف دو اكس، الايماج ديال لو بوين اكس. الى خدينا اي بوين هنايا ودرنا لها الاسقاط على الايماج ديالها، امبوسيبل تفوت لنا ناقص واحد وواحد. دونك ها انت يعني ان الايماج ديال سينوس اكس امبوسيبل. دونك هنا كما كنشوفوا امبوسيبل يفوت لنا ناقص واحد وواحد. سي تري بيان. الوغ كما قلنا ان اكس اي ان بيريوديك دو بي، يعني انها سينوس، يعني ان بور توت نكتبوها هنايا، يعني ان بور توت اكس ابارتيان ا ار، لان قلنا اكس كينتمي لنا المجموعه ار، فان سينوس اكس بلس دو بي، الا درنا سينوس اكس بلس دو بي كنعرفوا انها بيريوديك دو بي اشنو تساوي لنا؟ تساوي لنا اكزاكتومون سينوس اكس. متفق معايا؟ صافي. اكزاكتومون سينوس اكس. ولكن الا كانت عندنا اكزومبل اكس بلس بي غتعطينا موان سينوس اكس. صافي. الا كانت بي نص غتكون موان سينوس اكس. دونك كاينه واحد خاصيه اون جينيرال في هذه كتقدروا نكتبوها هنايا،
يعني إلا كان عندنا سينوس إكس هنايا كا نكتبوها كا بي سي تري بيان، فإنها كتساوي لنا دونك إلا كان فردي يعني غادي يكون موان ياك، يعني إلا كان فردي غادي يكون موان، يعني غادي يكون موان أس كا وي كنبداو كا من واحد إكسيتيرا سي تري بيان، وي هي هاديك سينوس إكس سي بيان. إلا كان هاد كا هذا زوجي دونك غتعطينا سينوس إكس، كان هاد كا فردي غتعطينا اش؟ غتعطينا موان سينوس إكس إكسيتيرا، حيث كا appartient à Z. C'est très bien. Donc هاد الخصائص خاص تكون ضابطهم. الخاصية الثانية وهو أن الاشتقاق نتاع سينوس إكس فإنه إكزاكتومون كيساوي لنا كوس إكس. ألو الخاصية الثالثة أن لا فونكسيون sinus est impair عفوا est impair c'est bien لأنه pour tout x appartient à R فإن sinus moins x حيت كنعوضو moins x فإنها كتساوي لنا moins sinus de x، يعني أن لا فونكسيون sinus est impair. دونك هاد الخصائص خاص تكون ضابطهم. خاصية أخرى وهو أنه العلاقة لا غولاسيون ما بين لا كوسينوس والسينوس أن كوس x au carré plus sinus x au carré حيث x appartient à R فإنها كتساوي لنا 1. دونك هذه خاصها تكون مضبوطة. تاني حاجة كاينة سينوس ديال بي سور 2 بي سور 2 موان اكس فإنها كتساوي لنا كوس اكس. هادو هما لا غولاسيون ما بين سينوس و كوسينوس. الوغ عندك هاد لي بروبريتي هادي خاص تكون ضابطهم مزيان. هادي فيما يخص سينوس اكس مزيان. الوغ شنو قلنا ان ارك سينوس وهو لا فونكسيون ريسيبروك ديال اش ديال سينوس اكس، يعني الداله العكسيه ديال سينوس اكس مزيان. ولكن ركز معايا باش ان نقولوا انها ادمي ان واحد الابليكاسيون ريسيبروك ولا فونكسيون ريسيبروك خاصو يكون شروط. شكون هاد الشروط؟ ان تكون اف بيجيكتيف، حيت كنقولوا بيجيكتيف يعني انها خاصها تكون اشنو خواص ستريكتومون مونوطون يعني كرواسونت ولا ديكرواسونت اي كونتيني يعني انها بيجيكتيف، يعني اما كنقولوا بيجيكتيف ولا كنقولوا انها ستريكتومون كرواسونت اي ستريكتومون مونوطون يعني كرواسونت ولا ديكرواسونت اي كونتيني يعني انها بيجيكتيف. الا تحققوا هاد الجوج كنقولوا على ان السينوس انها كتقبل لينا ادمي ان فونكسيون ريسيبروك في واحد داك الانترفال اللي عندنا مزيان. غادي نشوفوا واحد الرابيل بسيط ديال لو ابليكاسيون ريسيبروك سوا اف طون اف سوا لا فونكسيون اف. دونك كدير واحد الابليكاسيون من او طون فيغ ار et une application طون فيغ اف et une application بيجيكتيف هاهي بيجيكتيف. حيت كنقولوا بيجيكتيف يعني ان لا فونكسيون ديالنا مالها ستريكتومون مونوطون اي كونتيني، يعني انها اما ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت ولا انها اي كونتيني صافي ومتصله. الوغ الا كانت بيجيكتيف الوغ il existe une application notée f-1 يعني la fonction réciproque définie par l'ex. عندك اف عندك لا فونكسيون اف الاولى وهي او من طون فيغ اف فان اف موان زا كتكون اف طون فيغ او. هادشي راه شفناه. الوغ حيث انه ايكغيك كيساوي لنا اف دو اكس هادشي كي ايكيفالي ان اكس كتساوي لنا اف موان زان دو ايكغيك. وهادشي راه شفنا حتى في البكالوريا كيفاش كنحددو لا فونكسيون ريسيبروك بهاد المعادله هادي. دونك يعني هاد اف موان زان دو اكس وهي لا ريسيبروك دو فونكسيون اف. سي تري بيان. الوغ الا جيت تقول لي سينوس اكس اش كنلاحظوا انها كرواسونت ديكرواسونت سور ار كامل، يعني امبوسيبل انه يكون عندها اشنو يكون عندها لا فونكسيون ريسيبروك لانها ماشي بيجيكتيف يعني ماشي مون ستريكتومون مونوطون لانها كرواسونت هنا ديكرواسونت هنا كرواسونت هنا ديكرواسونت اكسيتيرا. دونك باش اننا نجبدو لا فونكسيون ريسيبروك خاصنا نحددو
واحد المجال اللي غادي تحقق فيه الشروط ديال لو ابليكاسيون ريسيبروك انها تكون بيجيكتيف. وشكون هو هذا المجال اللي غادي نختارو المجال بي. هذا المجال هذا ها هو موان بي سور دو بي سور دو. الوغ حنا غادي نخدمو غير بهاد الدومين ديفينيسيون، يعني براس ار غادي نخدم انا غير بهاد الدومين ديفينيسيون اللي عندي هو موان بي سور دو و بي سور دو. علاش؟ باش تحقق لينا القضيه ان لا فونكسيون ديالنا سينوس مالها ستريكتومون كرواسونت، هي ستريكتومون كرواسونت تزايديه اي كونتيني سي بيان، يعني انها بيجيكتيف. دونك الشرط المهم باش اننا نحددو باش انها ادمي ان فونكسيون ريسيبروك خاصها تكون بيجيكتيف، وهذا تحقق. دونك لا فونكسيون ديالنا اف اي بيجيكتيف. سي تري بيان. الوغ غنمحيو هادشي ونكملو هاد لي ديفينيسيون، هادشي عقلو عليه خاصكم ضابطينو. الوغ نكملو. الوغ تبع معايا، حنا اش بغينا نحددو لا ريسيبروك ديال لا فونكسيون سينوس اكس. اشنو قلنا؟ عندنا اف من او طون فيغ اف، او فيغ اف. مزيان. لا فونكسيون ريسيبروك ديال سينوس شكون هو؟ قلنا انه هو ارك سينوس. سي بيان، هو ارك، نكتبو هنايا ارك سينوس. مزيان. شكون هو الدومين ديفينيسيون؟ هو العكس ديال هذا كما نشوفو، من اف طون فيغ او، هنا من او طون فيغ اف، هنا من اف طون فيغ او، يعني العكس ديال هذا، يعني من ناقص واحد واحد طون فيغ موان بي سور دو البي سور دو. سي تري بيان. الوغ اش كيعني هذا؟ كيعني انه بكل سهوله ان اكس هنايا في هذه الحاله، هاد اكس فانه كينتمي لنا ناقص واحد واحد، فانه طون فيغ والايماج ديالو يعني ارك سينوس دو اكس كاملو خاصو ينتمي لنا لهذا المجال. مزيان. يعني الا بغينا نحسبو ارك سينوس ديال واحد العنصر خاص هاد اكس هذا ضروري انه ينتمي لنا ما بين هادو، يعني ناقص واحد و واحد، يعني 0.، سي بيان، او واحد ولا موان زع. الا اكزاكتومون اشنو كنقولوا، هذه لا فونكسيون دو ديبار ولا كنسميوها دومين ديفينيسيون، وهذا اش كيتسمى لو اونسومبل دو اريفي، يعني الايماج ديال هاد لونسومبل. هذا راه الايماج ديال هذا. اش كنعرفوا ان ارك سينوس اكس، بما ان سينوس اكس فانها كرواسونت، دونك فان ارك سينوس مالها كرواسونت. صافي. الوغ بما ان ارك سينوس كرواسونت يعني انه الى جينا نحسبوا الايماج، يعني انه ارك، نجيو نحطوه هنايا لان هذه ماشي مهمه بزاف، لان سي سامبلومون بسيطه. لان ارك سينوس الى جينا نحسبوا الايماج ديال ناقص واحد شحال غادي يعطينا؟ اكزاكتومون غادي يعطيك ناقص بي سور دو. لا ميم شوز هنا، ارك سينوس واحد اكزاكتومون غادي يعطيك بي سور دو. سي تري بيان. الوغ حنايا جبدنا اهم حاجه وهو الدومين ديفينيسيون ديال ارك سينوس اون ensemble دو اريفي. سي تري بيان. الوغ من هنايا نقدروا اننا نحددوا الشكل ديالنا، الشكل ديال ارك سينوس. كيفاش غادي يكون الشكل ديال ارك سينوس؟ عندنا اكس لاش كينتمي الى هذا المجال، يعني هذا هو الرسم ديالنا، هذا هو لاكس اكس كما العاده، وهذا هو الايماج ايغريك يعني اف دو اكس. مزيان. اشنو قلنا؟ اكس يعني امبوسيبل اكس يفوتنا ناقص واحد وواحد، يعني هادي واحد اكزومبل وهادي ناقص واحد، يعني الرسم ديالنا ما غاديش يخرج من هنايا. الوغ الايماج، حيت نحسبوا الايماج ديال هاد لو بوين هذا غادي يكون محصور ما بين بي سور دو، يعني اكزومبل هذه هي بي سور دو، وهذه موان بي هي موان بي سور دو. مزيان. اشنو قلنا ان ارك سينوس واحد شكون هو الايماج ديالو؟ هو بي سور دو، يعني اجي نحسبوا الايماج غادي تجي هاد لو بوين، هي لو بوين. الو قلنا ان ارك سينوس موان زان فان الايماج ديالها هي موان بي، يعني الا جينا نديرو الاسقاط ديالها غتجي في هاد لو بوين هذا. سي بيان. الو شنو عندنا هنايا؟ الو يعني ان الرسم هنايا، يعني هنايا شنو عندنا؟ عندنا هنايا كونكاف،
هذا سي كونكاف، يعني غادي نقلبو، يعني هذا العكسية، يعني غادي يولي كونفكس، يعني هاد كونكاف غادي يولي كونفكس. كونكاف يعني هكا هكا، كونفكس يعني غادي يكون هابط بحال هكا. مزيان. وهذا كونفكس غادي يولي كونكاف. سي تري بيان. احنا رسمنا الرسم ديالنا، وهذه هي الارك سينوس الرسم ديالها. سي بيان. الوغ هادشي اول حاجه خاصنا نعرفو بالنسبه لارك سينوس. دابا غادي نشوف واحد لي بروبريتي غادي نخدموهم، شي حاجه بسيطه بزاف. كنعرفو ان السينوس هادي بقات تخدم بها بزاف، ان السينوس ارك سينوس ديال ارك سينوس اكس، فإنها اكزاكتومون تساوي لنا اكس. مزيان. ولكن شرط مهم، هاد اكس لاش كينتمي لنا لاش الايماج، هاد اكس حسبنا الايماج ديال ارك سينوس اكس، يعني هاد اكس خاصو ينتمي لنا لارك سينوس، يعني هاد اكس هذا خاصو ينتمي ضروري لناقص بي ان و ان. الا مكانش كينتميهم راه امبوسيبل، راه ماشي الدومين ديفينيسيون ديال ارك سينوس. صافي. دونك هنا ضروري ان اكس بوغ توت كيما كانت هاد اكس هادي، ولكن خاصها تنتمي لنا المجال ناقص واحد وواحد. سي تري بيان. الوغ بالنسبه للاكس وي بحال قلتي ارك سينوس، وعاد نحسبو سينوس اكس. دونك هنايا شنو تساوي لنا اكس بوغ توت اكس لاش خاصها تنتمي. حنا هذا راه عنده الايماج سينوس اكس، راه عندها العلاقه ما بين ارك سينوس اكس. دونك هاد اكس هادي في كاينه الايماج ديال سينوس اكس، فين راه هاد اكس هادي خاصها تنتمي ناقص بي، ها هي ناقص بي سور دو و بي سور دو. صافي. لان اكس هنايا سينوس اكس، يعني خاصنا نشوفو سينوس الدومين ديفينيسيون ديالو هو ناقص بي سور دو و بي سور دو. صافي. ملي جبنا هاد لا غولاسيون هادو اكسيتيرا غادي نشرحوها هنا، نمحيو هادشي ديال الرابيل ديال سينوس اكس. تبع معايا اشنو قلنا ان اف دو اكس، ها هي قلنا ان اكس فانها كتساوي لنا اف موان، يعني لو انفيرس، هاي دو ايكغيك، عفوا ايكغيك دو ايكغيك. سي تري بيان. الوغ فان هادو كي ايكيفالي لنا، غادي ندخل انا اف بما انه كيتساوي نحسب الايماج بالنسبه لاف دو اكس. هاي يعني ان اف دو اكس اشنو كتساوي، هنا دخلنا اف وهنا ندخلو اف، يعني تساوي لنا اف في اف موان زان ديال اش ديال ايكغيك. مزيان. الوغ شكون هو اف دو اكس؟ اف دو اكس وهو ايكغيك، يعني هذا كيساوي لنا ايكغيك. دونك حنا نخدمو بهاد الخاصيه هادي، ان اف في اف موان زان دو ايكغيك كيساوي لنا ايكغيك، يعني العنصر ايكغيك غادي يبقى لنا ايكغيك. لا ميم شوز هنايا. شوف معايا، هاهي سينوس شكون هي الداله الاصليه اف. ارك سينوس هي اف موان زان اكس، في هاد الحاله هي ايكغيك. دونك راه نفس العنصر هنايا اكس، هذا سي عنصر ايكغيك، يعني هنا اكس كتساوي لنا اكس، ايكغيك ايكغيك زد اكسيتيرا. داكشي عندنا هنايا خاصو اكزاكتومون هو اللي غادي يكون عندنا هنايا. صافي. نفس الفكره بالنسبه للاخرى اشنو عندنا اف موان زان، عندنا عندنا ها هي ايكغيك، ها هي عندنا ايكغيك كتساوي لنا اف دو اكس. صافي. الوغ اي وعندنا ان اكس كتساوي لنا اف موان زان دو ايكغيك. مزيان. ها انت هاد ايكغيك غنروبلاسيها باف دو اكس هنايا، يعني هذا كي ايكيفالي لنا ان اكس فانها كتساوي لنا اف موان زان دو اكس، هاد ايكغيك غنعوضها باف دو اكس، اف دو اكس شي سامبلومون. صافي. يعني انه اف موان زان دو اف دو اكس كيساوي لنا اكس، يعني اكس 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 اكسيتيرا كما كنشوفوا. هي ارك سينوس وهي اف موان زان سينوس وهي اف اكس اكس كتساوي لنا اكس. دونك هادو جبناهم من الخاصيه ديال لو ابليكاسيون ريسيبروك اللي عارفينها ملي جبنا هاد المعادلات هادو. صافي. سي تري بيان. الوغ نكملو دابا الديفينيسيون ديالنا. الوغ دونك هادشي راه شرحناه كامل. الوغ دابا نشوفو الديريفابل دو ان فونكسيون ريسيبروك. بالنسبه نشوفو الديريفابل ديال ارك سينوس اكس. كما العاده قبل ما نشوفو الديريفابل كنشوفو واحد الرابيل، هذا رابيل بسيط.
Alors la dérivable de une fonction réciproque qu'il compte كما كان. Si f est dérivable en x0 إذا كانت عندنا f dérivable en x0 alors فإن la fonction réciproque يعني inverse ديالها f moins 1 est dérivable en f de x0 يعني الإيماج ديال x0 صافي. alors et on a وكنا كنقولوا أن f moins 1 كنحسبوا f moins 1 prime عاد كنحسبوا له الإيماج ديالو ب f de x0 فإنه exactement كيساوي لنا واحد على اف بريم ديال اش ديال اكس زيرو شي سامبلومون. وهادي راه كتيكيفالي هادي. علاش كتيكيفاليها؟ هنا شي حاجه بسيطه نقدروا اننا نقولوا اون بوز. هنايا راه عندنا كتبوا هكا اون بوز نحطوا ان اكس انه كيساوي لنا اف دو اكس زيرو. مزيان. الوغ المهم هو ان هنايا دونك نديمونطريو عليه هكا اون جينيرال. عاد نهضروا على ارك سينوس. الوغ حنا نحطو اكس كتساوي لنا اف دو اكس زيرو يعني هادي شنو غتولي لنا اف موان ان ديال اكس. حنا هاد اكس اف دو اكس زيرو غنروبلاسيوها باكس شنو كتساوي لنا واحد على هنا شنو خاصنا اكس زيرو. كيفاش نجبدو اكس زيرو من هاد المعادله؟ غندخلو اف موان ان اف موان صافي. يعني هادي كتيكيفالي لنا اف موان ان دو اكس ندخلوها هنا وندخلوها هنايا فإنها كتساوي لنا اف موان ان دو اف دو اكس زيرو. مزيان صافي. الوغ هادي شنو كتساوي؟ راه عاد شرحناها. اف موان ان دو اف دو اكس زيرو كتساوي لنا اكزاكتومون اكس زيرو صافي. راه شرحناها هي هادي ارك سينوس دو سينوس اكس كتساوي اكزاكتومون اكس. الوغ يعني اكس زيرو يعني ان اكس زيرو اشنو كتساوي لنا؟ فإنها كتساوي لنا اف موان ان دو اكس. يعني نقدروا نروبلاسيو هنا يعني تعطينا اف بريم في هاد اكس زيرو غادي نروبلاسيها باش باف موان ان دو اكس صافي. دونك هادي ها هي اكزاكتومون هي هادي صافي. لان حنا غادي نخدموا بهاد لا فولاسيون هادي باش نحاولوا اننا نعرفوا نحسبوا الاشتقاق ديال سينوس اكس. الوغ تبان كيفاش نحسب انا الاشتقاق ديال سينوس اكس؟ دابا ديمونطريناه على هاد الفولاسيون من الجهه. الوغ قلنا انه تبان معايا. الوغ سينوس ارك نكتبوه هنايا ارك سينوس الاشتقاق ديالو دو اكس كيساوي لنا واحد على اش. ها هي اف موان ان دو اكس بريم اش كتساوي لنا واحد على اش. اف بريم شكون هو اف؟ عندنا اف هو السينوس. اف بريم شكون هو الاشتقاق ديال السينوس؟ هو الكوس. يعني تعطينا هنا كوس ياك اكس باش نروبلاسيو باف موان ان دو اكس. شكون هو اف موان ان دو اكس؟ هو هذا. نروبلاسيو بارك سينوس اكس. سي سامبلومون حنا حسبنا الاشتقاق صافي. ولكن خاصو اكزاكتومون يساوي لنا هادي. دونك هاد اللي تحت راه كيساوي لنا لو غاسين دو واحد ناقص اكس او كاري صافي. غير هنا واحد الشرط مهم. اشنو عندنا هنايا واحد على فونكسيون واحد البولين واحد الفونكسيون عفوا ماشي بولين سي ان فونكسيون. هاد لا فونكسيون هادي خاصها ما تساوي لنا الزيرو صافي. يعني باش تكون معرفه. الوغ باش هادي ما تساوي لنا الزيرو يعني خاص الكوس ما يساوي لناش كوس دو اكس خاصو يخالف لينا زيرو. باش يخالف لينا كوس دو اكس زيرو يعني ان هاد اكس هادي ما خاصهاش تساوي لنا بي سور دو. ما خاصهاش تساوي لنا بي سور دو وما خاصهاش تساوي لنا موان بي سور دو صافي. لان حنا خدامين على هاد المجالات راه بيريوديك وهي تقول لك هذا ولكن حنا خدامين في هاد المجال بي سور دو بي سور يعني ما خاصهاش تساوي لنا هادي. مزيان. الوغ اكس قلنا اكس ما خاصها تساوي لنا بي سور دو. شكون هي اكس هنا؟ راه هي ارك سينوس يعني ارك سينوس اكس ما خاصها تساوي لنا بي سور دو و ارك سينوس اكس ما خاصها تساوي لنا موان بي سور دو. ها هي ارك سينوس موان 1 فإنها كتساوي لنا موان بي سور دو. ارك سينوس واحد فإنها كتساوي لنا بي سور دو. يعني خاصنا هاد اكس هذا ما خاصوش يساوي لنا ناقص واحد وواحد. دونك هنايا خاص ان اكس يخالف لينا واحد وناقص واحد صافي.
يعني هنايا نقولوا ان اكس خاصو ينتمي لنا المجموعة مفتوحة، لان حنا خدامين من واحد من ناقص واحد، يعني ناقص واحد ما دخليش. صافي نقدروا نكتبوها على هذا الشكل. كاين لي بروف اللي كتبها على هذا الشكل، اكس القيمة المطلقة ديال واحد. كنعرفوا ان القيمة المطلقة الا بغينا نحيدوها يعني تولي اكس محصورة ما بين واحد وناقص واحد، لا ميم شوز هي هذه. صافي اللي درنا هنا القيمة المطلقة دو اكس. سي تري بيان. الوغ دابا جاي نديمونطريو ان كوس دو ارك سينوس دو اكس اكزاكتومون كتساوي لنا لو غاسين دو واحد ناقص اكس او كاري. هنا شنو غادي نخدمو؟ شي سامبلومون غادي نخدمو رولاسيون معروفة. شكون هي؟ هي اننا عندنا بوغ توت نقولو ا appartient à R باش ما تخلطناش مع اكس، فإن كوس دو ا او كاري ياك زائد سينوس دو ا او كاري اكزاكتومون كتساوي لنا واحد. هادي معروفه، شي حاجه بسيطه بزاف. صافي. الوغ انا هاد ا هادي غنحاول نروبلاسيها باش بارك سينوس اكس باش نلقى الكوس دو ارك سينوس اكس. صافي غنعوضوها هنايا. دونك اون بوز اون بوز ا ايغال ارك سينوس دو اكس. مزيان. الوغ المعادله ديالنا شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا كوس ارك سينوس دو اكس، ما ننساوش الكل او كاري، زائد سينوس شكون هي ا؟ هي ارك سينوس دو اكس او كاري. واش ممكن نعوضو ا بوي؟ لان ا بارتي ا اير و ارك سينوس دو اكس راه تساوي لنا كاينش المشكل. الوغ اشنو كيساوي لنا اكزاكتومون واحد؟ غتقول لي ان سينوس ارك سينوس دو اكس اكزاكتومون كتساوي لنا اكس، حنا جبدناها. الوغ نحيو هادي. دونك كتبقى لنا هنايا كوس دو ارك سينوس دو اكس او كاري بلوس هادي شنو كتساوي لنا اكزاكتومون اكس، ولكن ما تنساوش الاو كاري واحد. سي تري بيان. الوغ هادي نجيبوها لهنايا، يعني ان كوس ارك سينوس دو اكس أس أو كاري فإنها كتساوي لنا واحد ناقص إكس أو كاري. مزيان. باش نديرو الغاسين خاصو هذا يكون بوزيتيف موجب. واش هذا موجب؟ وي موجب، لأننا عندنا إكس كينتمي لنا لاش؟ الإكس راه كينتمي لنا ناقص واحد وواحد. صافي هنايا. دونك نقدرو ندخلو الغاسين. نجيو لهنايا، يعني دخلنا غاسين هنايا تبقى لنا كوس دو ارك سينوس دو اكس، فهنا اكزاكتومون كتساوي لنا غاسين وهنا بلوس، لانه هذا موجب. واحد ناقص اكس اس اثنان، كار نكتبوها هنايا كار اكس كينتمي لنا لاش؟ ناقص واحد وواحد. ها هي اكس قلنا لاش كنتساوي. صافي يعني توجور هادي بوزيتيف، يعني نقدروا ندخلوا لها الغاسين. صافي سي بيان. الوغ لانه كان نيجاتيف امبوسيبل ندخلوا لها الغاسين. صافي خاصنا نضربو في الموا باش تكون هذاك ونخرجوها اكسيتيرا. الوغ دابا حنايا استنتجنا ان هادي كتساوي لنا هادي. اشنو غادي نجي نروبلاسي هادي بهادي؟ حنا حيدناها، غنروبلاسيوها بلو غاسين دو واحد ناقص اكس اس اثنان، حيث ان اكس اش خاصو ينتمي لنا من ناقص واحد لواحد. صافي سي تري بيان. الوغ هذا فيما يخص الاشتقاق. الوغ نمحيو هادشي ونشوفو دابا الفونكسيون كومبوزي. نديرو بعدا رابيل ثم نستنتجوها بالنسبه للاشتقاق اون جينيرال ديال سينوس لا فونكسيون u دو x f دو x لا u دو x ولا v دو x اكسيتيرا. شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ dérivé de une fonction composée soit f واحد لا فونكسيون كدير لنا واحد لابليكاسيون من a تنفير i prime et j من i prime تنفير r prime deux fonctions dérivables en x0 et f de x، يعني ان f dérivable بالنسبة ل x0 و g dérivable بالنسبة ل f de x0. صافي respectivement. صافي alors فإن gérant de f فإنه تنفير i تنفير r من i vers r est dérivable en x0. alors حنا المهم هو الاشتقاق، يعني الاشتقاق جيرون اف الاشتقاق ديالو كيساوي الاشتقاق ديال اف فوا الاشتقاق ديال جي، وكنحسبوا الايماج ديال اف دو اكس.
صافي. الهدف ديالنا هو نخدموها بالنسبه للارك. الوغ عندنا لو ارك سينوس بريم ماشي ديال اكس، باين ديال واحد لا فونكسيون سميوها او دو اكس، يعني فونكسيون. مزيان. الوغ هنا شنو غادي نديرو؟ اون بوز اون بوز شكون هي جي؟ هي جي دو اكس هي اكزاكتومون ارك سينوس اكس، و اف دو اكس هي اكزاكتومون او دو اكس. صافي باش نحسبو الجيرون. يعني الا حسبنا جيرون اف دو اكس شحال كتساوي لنا جيرون اف؟ يعني هاد اكس غنعوضوها ب او دو اكس، غتساوي لنا ارك سينوس دو اكس، عفوا هاد اكس غنروبلاسيوها ب او دو اكس. مزيان صافي. الوغ ها هي الجيرون ديالنا. حنا اش بغينا نحسبو الاشتقاق، يعني بريم. باش نحسبو الاشتقاق ديال جيرون اكس غنخدمو هاد الخاصيه هادي راه الاشتقاق. يعني غادي نحسبو الاشتقاق ديال اف دو اكس. شكون هي اف دو اكس؟ هاهي الاشتقاق ديالها هي اش؟ هي اذا حسبنا الاشتقاق ديال هادي اف بريم دو اكس، وهي اكزاكتومون الاشتقاق ديال او دو اكس. صافي. يعني اشنو تعطينا الاشتقاق ديال هادي؟ هي او دو اكس مزيان فوا اش؟ فوا الاشتقاق ديال جي. فين راه الاشتقاق ديال جي؟ ارك سينوس الاشتقاق ديال جي دو اكس شنو كيساوي لنا؟ الاشتقاق ديال ارك سينوس راه عندنا ها هو كيساوي لنا واحد على غاسين دو واحد ناقص اكس اس اثنان. الوغ هنا اكس باش غنعوضوها باف دو اكس. هاد اكس غنعوضوها باكس اف دو اكس، يعني جي دو بريم ديال اف دو اكس اشنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا واحد على شكون هي اف دو اكس هنا؟ اف دو اكس هي او دو اكس اون ديريكتوم او دو اكس، يعني اكس غنعوضوها ب او دو اكس، يعني عطاتنا غاسين ديال واحد ناقص او دو اكس، ولكن ما نساوش او كار لان اكس اللي عوضناها ب او دو اكس. دونك اشنو غتجي؟ فوا اش؟ فوا هادي، دونك فوا واحد على غاسين دو واحد ناقص او دو اكس او كار. سي تري بيان، ولكن شرط مهم اش خاصها تكون او دو اكس. هنايا او دو اكس ما خاصهاش تكون، خاصها تكون كتنتمي لنا لناقص واحد وواحد. علاش؟ لانه اول حاجه هذا غاسين، يعني خاصو يكون ستريكتومون بوزيتيف، صافي موجب، يعني خاصو يكون اقل من واحد. ثاني حاجه انه هذا ما خاصوش يساوي لنا الصفر، صافي نعاود تحت، يعني خاص ما يساوي لنا لا واحد لا ناقص واحد، لا واحد لا ناقص واحد اكسيتيرا. صافي هاهي يعني ناقص واحد واحد، دونك هادي كتحقق. دونك يعني ضروري انه يكون او دو اكس مالها كتنتمي لنا ناقص واحد وواحد. سي تري بيان. الوغ هادشي فيما يخص الاشتقاق نتاعنا. الوغ واش كاين شي حاجه؟ صافي دونك هنا نكتبوها هنايا، يعني نقدروا نكتبوها على هاد الشكل، ولا نقدروا نكتبوها على هاد الشكل كما كتبناها، يعني او دو اكس القيمه المطلقه ديالو اصغر من واحد. صافي. دونك يعني ان المهم هو انه الاشتقاق ديال ارك سينوس او دو اكس اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا او بريم دو اكس مقسوم على لو غاسين دو واحد ناقص او دو اكس اس اثنان، حيث ان لو فالور ابسولي ديال او دو اكس اصغر قطعا من واحد. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه ان شاء الله بالنسبه لفونكسيون ارك سينوس.